يلا الحب، خلينا نكمل بسرعة قبل ما تطير الطيارة. شنو؟ زين، كل ما تي ال location ايش كنت تقول لي؟ اتذكر، ما بقول. Big smile. كل ما يجيني وشوفني انا مدبرسه من التصوير يقول لي: فهد، ابي اشوف ابتسامتك، ابيك تضحكين دايم، ابيك دايما فرحانه. سوينا الفيديو كليبات كلها ابتسامة. كلها ابتسامه، حتى الحزينة بعد ابتسامه. نبي الابتسامة دايم، نبي الفرحة دايم، نبي كل شيء حلو. الطاقة الإيجابية. الطاقة الايجابية. مليون. ايش قلت حق بناتك انت اليوم؟ ولا واحدة تبوز. إيه. تبوز على طول. بناتي بسم الله عليهم ما يبوزون، بس شنو، متطلباتهم وايد. ما ادري على من طالعين. اي، مثل امهم، يا زين امهم. ديت وياك يا ولد، يا حلو، يا جميل. بعد احلى منك. ديت وياك. احلى منك بعد انت، ما شاء الله عليك. قد ما فرحانة ام فهد بهالسفره هذه اليوم، شياك على الاخر. يا ولد يا حلو. كالعادة. يا ولد يا حلو. حبيبتي. ديت روحك. زين، ايش بنكمل الحين عن الالبوم؟ شنو؟ ايش بنكمل عن الالبوم؟ فردة التمرة هذه. من يديك؟ جيت يديك. شنو حبيبتي؟ ايش بنكمل؟ احنا مسافرين دولة 3 ساعات ونص. ونص. اللي بيعرف شنو هي الدولة بكرة يروح ياخذ تذكرته ويلحقنا. يلحقنا وين؟ أول شخص يجاوب إذا الساعة واحدة. لا، اعطيهم نص ساعة بس، حرام ساعة. ونحن في الجو ما عندنا ارسال، كيف بنعرف؟ بنشوف الوقت. اتفقنا؟ يلا. بديت وجهك. بنخلي couples قبل. يجون اول اثنين. نعزمهم احنا؟ اي. معانا. من ضيوفنا، ويرجعون بعد 5 ايام. لا، بس يوم حبيبي. ما معانا يصير. يوم وبعدين شو ياخذون هم كيفهم عاد بعدين يعني يتصرفون، بس انا ابيك معاك، احبك احبك. نعزمهم على العشاء ليلة. Okay، تمام. بس اللي عارف احنا وين رايحين. اللي يعرف عقب كم؟ نص ساعة انت قلتي؟ نص ساعة، وانت قلت ساعة. كلامك اللي يمشي، كلامي ما يمشي. يلا انزين، ايش بتقول عن الالبوم الحين؟ خلاص؟ لا. انزين، المهم الالبوم انه شو الالبوم؟ البوم ها. Royal. عظيم، شيء يخوف. يعني تذكرينا بالزمن الجميل. صح. يعني اغاني الله، قسم يعني بالله مبارك وانا اغني. التسعينات. الله. والله. التسعينات بنكهه عصرية. يعني كلمة صح. ولحن وتوزيع الحمد لله. وغنى. الحمد لله. هذا الالبوم فيه روح روح. يعني حبيبي حبيبي. أيوة. انطباعك يعني شو عن الالبوم؟ يعني انه بيكون البوم شو؟ البوم يعني البوم الموسم. انت ام فهد طبخك للالبوم 4 سنوات ديله واحد. صح. نوم الناس يعيشون في البوم فخم، 22، 23، 24 اغنية. صح. يتمتعون، وعقب 4 سنين بعد تعطينهم البوم يعيش. ايوه، صح. فخم. هذا الالبوم انا متاكد يعني راح يكون يعني من زمان الناس ما سمعوا لا كلمة لا لحن بيذكرهم ناس يحبون الفن هذا. اي صح. الله صدق يطول مبارك. عمر الحي ويرحم آمين. الميت. امين، والله العظيم مبارك انا اغني في الاستديو يعني تجيني ذكريات يوم انا صغيرة كنت اطلع اروح نروح البر، نروح مع ابوي الله يرحمه، نروح نتمشى، نروح نسمع الفن الحلو المعتق اللي فيه غنى اللي يعور. اللي خلاص انقرض، ما عاد فيه يعني ما حد يغني كذا. مبارك فديتك، تذكر ابو فواز لما جانا الاستديو يسمع الالبوم؟ ايوه. تصدقون ان ابو فواز، استاذ سالم الهندي، امسي عليه بالخير حبيبي، يوم جينا جاء الاستديو عندنا، عرف ان انا كنت اسجل، فجاء عندنا، طلع من الاستديو وهو يغني الاغاني، قال لي علقوا في راسي، علقوا شلون يعني لان انت مجهودك كان معاي. يا حبيبتي. الله لا يحرمني منك. يعني. يعني مبارك فديت روحه ما تركني ولا ثانية، احنا قزرناها كلها. ومبارك والله انه ما تركني ولا ثانية، حتى لما اقول له مبارك اليوم مثلا خذ break، اطلع روح يا ربعك، يقول لا ما ابي اخليك، ابيك، ابي معاك، ابي اسمع شو انت تغنين، انا مستمتع. يعني صدق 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 عندي ظهر. مبارك الله لا يحرمني منك حبيبي. لا حبيبي. بس مبارك بسألك سؤال، شنو امتع لحظة عشتها في التسجيل؟ امانه. وينك انت؟ أجمل بديت وياك، لحظة. تعال تعال يعني يمي. شوفي، تعال هني يمي، تعال. اللحظات الجميلة في الألبوم ما أنسى. يعني أنت واحدة من الأغاني غنيتيها يمكن قعدنا 3 ساعات، كل ما تجي بتغنينها تقعد تبكي والملحن يبكي. صح، الملحن يبكي، امين يبكي. والله العظيم يا كلهم شعر يبكون. يا شعر جسمي أشعر بس منها. بقول لك شيء والله. مبارك، بس مبارك انا عمري ما شفتك تصيح في حياتي فاهد. الا مرة لا. يوم الله يرحمها امي حبيبتي، حمده الله توفت، يرحمها. ويوم لأن هاي الاغنية. لأن مفاهد أغنية معاناة، أغنية فيها حزن، فيها فقدان، فيها أسى، والله. صدق هاي فيها من فقدان. صدق هاي الاغنية من بعض الاغاني. اللحظات أم فهد ود الواحد يغمض يفتح يشوف المصيبة اللي صايرة هو تعداها، انتهت. صحيح. لكن دامك الحمد انت في لله. محيطها تحس الثانية ساعة. صح، الحمد لله الحمد لله. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الحمد لله مستمتعين. الحمد لله، الله يجيب بس الفرح مبسوط للناس يا بس رب. بعد مبسوطين، بعد فيها فرحه، يعني لما غنيناها وتمكسجت يعني واحنا نسمع فيها فرحه، فيها الله الله والله الله، شلون غنيتي، شلون قلتي، شلون. وانت مفاهد ما شاء الله عليك، يعني انا اللي احبه فيك انا متاكد يعني ما حد مثل. يا حبيبي اسلم. انا ما ابغي اقول طالبه، انت استاذه مجتهدة. شكرا. تركبين صوتك، تاخذين الاغنية تمخمخين عليها، تسمعينها 13 مرات، 20 مرة، تقولين لا بقول هني كذا، تردين تعيدين، تاخذين. وفي وايد اشياء اغاني غنيت روعه ورجعت مرة ثانية غنيت عشان بس مثلا كلمة ابي اغيرها. عشان عرفه. صح. وهذا الشيء انت استاذه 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 استاذه، كل مالك وتتطورين، كل عمري مالك أنت. ونضوج الصوت كل مالك، يعني هذا وهذا الصح. الفضل لله ولك حبيبي، إيه وقفتك حبيبتي، معايا يعني أنت سندي تروحك. سخرتي وقتك وامكانيات الاستوديو اجار بالساعة، انت بالساعات تقعدين عشان اغنية انا متاكد تغنينها 30 40 مرة مفاهد، وتسمعين وتعيدين وتسوين، الحمد وهذا لله، الحمد هذا يسمونه quality control. انت لما تحافظين على الجودة في الغناء، الجودة في تقدمين شيء ممتاز، مش الحمد الا لله. سلك ويلا الحمد ومع لله. السلامة خلاص. الحمد لله. لا. حبيبي الحمد حبيبتي لله أنت. الحمد لله تروحك. حبيبتي. عمري انت عمري. احنا ان شاء الله مسافرين الحين مستمتعين، اعطيناكم بس نبذه بسيطة عن الالبوم. لا، وإن شاء وكل الله. وكل يوم بنقول لكم شنو صار. يو انزين، شنو بتشتري لي من هناك؟ شو تبغين؟ لا انا هالمرة ما بشنطه. يعني ما شاء الله عليك، وش لابسه؟ لا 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 لا، ما عليك من اللابسه، لا لا، ابي شيء ثاني انا. حبيبتي انت احلى هديه حق الالبوم. خلاص، احلى okay. هديه. okay. انت اليوم اثريتينا بفن راقي، فن صراحة يا مفاهد والله، عمري والله أنت. تستاهلين، عيوني لك. حبيبي انت، حبيبي حبيبي. ها، ابيك ال book؟ سالم. وين ال book؟ على فكرة البطاقة عندي للحين. البطاقة. يلا اشوفكم ان شاء الله، احنا مسافرين مستمتعين، اللي يحبنا يتابعنا ويدعي لنا. الحين نحن خلاص بنطير، بنوصل بنحط لكم فيديو. يلا ادعوا لنا، نحبكم وايد، بنوافيكم بالاخبار ونقعد نتكلم شوي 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 تقريبا يوميا عن الالبوم، عن احنا ايش بنسوي، وين نروح وين، واللي عنده يعرف اشياء في المكان اللي احنا بنوصله يعطينا. رايحين البلد اجمل مطاعم فيها. طبعا مطعم اللي انت تحبها بالذات. يدك. يلا. اشوفكم بخير ان شاء الله. bye.